خلصنا بقى العزومة بتاعتنا وفرحنا وفرحنا كل اللي حوالينا وكل أحبائنا. جينا بقى لإيه، أقول لكم انتوا شايفين المطبخ ده بصوا جزء من أجزاء كانت متجزأة في المطبخ. بعد ما خلصنا العزومة الحمد لله بصراحة بقى بنات سلايفة برضو وقفوا جنبي ودخلوا كده ايه الاطباق بقى مكان ما احنا واكلين، وبعد برضو التورت والحلويات والكلام ده كله غسلنا ده كله. كان فاضل ايه بقى؟ فاضل الحلل بقى مكان الاكل لسه في حاجات عايزه تتفضى، فاضل الحاجات دي كلها، حتى البوتاجاز غسلته من بالليل. بس طبعا ما عرفتش ان انا اصور ده كله، فجيت بقى ايه الحاجات البسيطه اللي فاضله في المطبخ قلت لان نشارك معاكم بقى ان شاء الله باذن الله النهارده الفيديو. أول ما تبدأ إن شاء الله بإذن الله نقول اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبي وشفيع رسول الله. اللهم إني أتبرأ من حولي وقوتي وألجئ إلى حولك وقوتك يا ذا القوة المتين. نحب نشكر كل البنات اللي لسه منضمين للقناة جديد، نورتونا وشرفتونا وكترتونا وفرحتونا في نفس الوقت. أكيد إحنا كلنا بنفرح مش على حد إيمان بس يا بنات. أنا عارفة والله العظيم إن انتوا بتفرحوا لي وبتتمنوا لي كل الخير، ربنا يخليكم ليا وما يحرمني منكم أبدا أبدا، ولا ينحرم منكم ولا انتوا كمان تنحرموا مني. حبيبة قلبي أول مرة تشوفي قناتي خش خد لك جولة بسيطة في القناة إن شاء الله بإذن الله هتعجبك. لو عجبتك اوعي تنسى الاشتراك، وأهم حاجة ضغط على كلمة الكل عشان يوصلك مني كل إشعار فيديو أنا بنزله. طبعا حبيبة قلبي هتخشي تتفرجي برضو على الفيديو، اوعي تنسي تحطي اللايك قبل ما تخرجي من الفيديو. جزاك الله كل الخير عني، وبإذن الله بإذن الله هتستفادي وتتحفزي وتتحمسي بالفيديو ده. ولو انت بقى دلوقتي وراكي حاجة في المطبخ حطي كده الفيديو بتاعه قدامك وقومي كده تنشطي وتشجعي مع بعض، وان شاء الله باذن الله مسافة اللي انا اخلص الفيديو معاكي تكون انت برضو شطبت كده. لو عندك شوية مواعين في الحوض، لو انت عندك اي حاجة كده بتقضيها، حطي الفيديو قدامك وقومي دلوقتي ما تقعديش تتفرجي وخلاص. شغلي نفسك بنفسك وان شاء الله باذن الله هتتحفزي وتتحمسي. بص بقى دي كان باقي الاطباق، يعني انا دخلت اطباق بالليل في النيش، وكان دولت ايه شويه اطباق كده كانوا متبقيين بقى، فانا ادخلهم برضو في النيش عشان خاطر بقى ما يتكسروش. كان الولاد خلاص دخلوا لبسوا يعني وراحوا الحضانه، وبرضو جوز الله يسهله الحال كان راح الشغل، يعني كنت انا لوحدي في الشقه. فقمت بقى كده واتشجعت ليكم وبيكم ان شاء الله باذن الله. قلت نفتح الكاميرا كده ونبدا ان شاء الله باذن الله في الفيديو بتاعي. هندخل كل حاجه كده في اماكنها يا بنات، وبعد كده بقى نخش نخلص بقى باقي كل حاجه اللي موجوده في المطبخ. طبعًا أنا سِبت الحلل يا بنات فيها الخضار، فيها الحاجة بقى المتبقية من الأكل وكده ليه، لإن إحنا في الشتا فاهمين، طبعًا لو غير بقى الشتا ما كانش ينفع خالص، يعني لو في الصيف لو كنت كده هنموت، ما كنتش هننام غير لمّا نجهّز كل حاجة ندخّلها في التلاجة أو ندخّلها في الفريزر. بس بقى نظير ما في الشتا بصراحة، واليوم ده أرهقت جدًا، جدًا والله العظيم يا بنات. الحمد لله، الحمد لله عدّى على خير، اللهم لك الحمد والشكر كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. بس أنتم عارفين يعني إحنا لو هتعملي أكل لفرد واحد شوفي انت بتتعبي قد ايه، يا بالك بقى الحمد لله اللهم بارك. يعني كنت عامله برضو انتوا شايفين بقى معايا في الفيديو، كنت واقفه طول النهار على رجلي ما نمتش فاهمين. جيت بقى يعني جيت كده بصوا عايزه تاني يوم ان انا ننام ننام ننام. كل الشقة بقى بصراحة كانت متبهدلة خالص من الولاد ولعب الولاد، وانتوا عارفين بقى الولاد الصغيرين يعني كانوا قد ايه فرحانين، ويبصوا جابوا عليها واطيها زي ما بيقولوا. بس اهم حاجة كنت عايزة نخلص منه هو المطبخ الاول. هنخلص المطبخ ونتسلى كده كل يوم واحدة حاجة حاجة، لان انا بجد بجد يا بنات والله العظيم تعبانة جدا، جسمي تعبني. رجلي ديت بص عايزة انت قاعدة على الارض كده زي ما يكون فيها، بصي كده الله اكبر، يعني زي ما يكون كده داخل عليك دور برد، دور سخونية نشر كده. ناخد كل شوية برشام مسكن عشان خاطر بقى الايه الجسم يهدى شوية. بس الحمد لله الحمد لله اللي هي جت على قد كده، بس ده بس عشان الإرهاق والوقفة على رجليا طول النهار ما ارتحتش خالص، وكان صيام برضه. فالحمد لله قُلت إن أنا نخلّص النهارده نشطّب المطبخ ونشطّب المواعين، وإن شاء الله بإذن الله الفيديو بقى إيه التاني نتسلى كده في الشقة واحدة، واحدة برضه مش نتعب نفسي ولا نرهق نفسي زي ما قُلت لكم. وطبعًا أنتم اتعودتوا معايا على كده يا بنات، أنا مش بنجمّع الشقة بحالها في يوم واحد، حتى لو هي متبهدلة، متبهدلة بناخد الجزء المتبهدل أكتر أو الحاجة اللي شكلها مش لطيف معاكِ أكتر، وبعد كده بقى مثلًا الأوضة نرتّبها كده ونشفّطها بالمكنسة كده. إنما مثلًا الحاجة اللي هي عايزة ترتيب جامد ده بصراحة بقى بنشيلها وبنأفورها يعني أو بنفورها بمعنى أصح. فقومي بقى كده زي ما قُلت لِك اتشجعي واتنشطي. طبعًا ده بقى كنا عاملين محشي يا بنات زي ما قُلت لكم، كنا عاملين حلتين محشي، وكنا عاملين رز معمّر في الفرن البلدي بتاعنا. فكان باقي بس يعني كان باقي معايا خلطة محشي فاهمين، فحطيتها في برام كده إيه اللي هي تروح مع الرز المعمّر يعني في الفرن. فالمهم اتبقى بقى البرام ده، هو إحنا بنقول عليه برام يا بنات، يمكن أنتم تقولوا عليه طاجن. فأنا بقى إيه فضّيته في الحلة وكده، وقُلت إننا نسخّنه ونعيده تاني يعني لإن لقيته مش مستوي جامد. فهنطيّبه كده جنبي بقى على مسافة بقى ما نفضّي كل الحوض يكون الولاد برضه جُم من الحضانة، عشان خاطر برضه الأكل يكون جاهز معايا.
وطبعًا أنتم عارفين بقى أكل العزومات يا بنات البركة بتبقى من عند ربنا زي ما قُلت لكم، الخير كتير، فأنا طبعًا مش هنعمل أكل خالص، هناخد بقى الأيام ديّة يومين والّا حاجة نتسلى بقى في الشقة كده تنضيفات، بما إن اللي كده بابانا هيبقى برضه في الشغل، فبقى الأكل اللي هيتفضّل أو اللي اتفضّل نسخّن منه كده أنا والولاد ونعدّي بيه بقى الفترة دي على بابانا ما يرجع بالسلامة إن شاء الله بإذن الله. وصلت لحد هنا اوعي تنسي ذكر الله لا إله إلا الله والحمد لله وسبحان الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. طبعًا كنت عاملة معاكم يا حبيبات قلبي محشي كرنب، فكان باقي بقى الورق ده فبسلفتي برضه الله يبارك لها والله وهي قاعدة كده قطّعته وحطِّت عليه الشطة الحمرا وكده عشان نعمله مخلل. أنا عن نفسي كإيمان يا بنات زي ما قُلت لكم أنا مش بنعمل مخللات خالص في البيت خالص. بوجود إن مش جوزي مش موجود معايا فاهمة، فأنا بنقضّيها بقى أنا والولاد أي حاجة ممكن هو جاي كده يجيب لنا ب5 جنيه، 5 جنيه يا إيمان عارفة 5 جنيه يجيب لنا مثلًا ب10 جنيه، يجيب لنا ب20 جنيه، ممكن يجيب 2 كيلو زيتون، الكلام ده كلّته جاهز من عنده لإن الحاجات دي كلّها متاحة عنده في مكان شغله، بصراحة بيشكّل لنا تشكيلات جميلة جدًا، فأنا بصراحة عايزة أشيل المخلل نوديه فين، نجيبه منين، فأنا بصراحة طلعت برضه لسلفتي هي مش سلفتي إحنا أخوات. على فكرة يا بنات يعني سلايفي الاتنين معايا في البيت دول عيال عمي فاهمين فهم اخواتي بقى يعني مهما نشد ونكذبه ونزعلوا بعض فاهمين مش بنقسوا على بعض يعني ايه مش بنقسوا شفت ازاي الاخوات زي ما يكونوا معاكي كده اتنين اخوات في البيت مثلا انت عايزه تلبسي حاجه وهي عايزه تلبس حاجه فانت بتشدي انت تزعلي بس من جواك انت لا بتبيعها ولا هي بتبيعك دي احسن حاجه في ايه فينا وبرغم من كده برضو في اتنين يعني احنا بسم الله ما شاء الله احنا 5 في 2 برضه موجودين في إسكندرية، برضه أنا ما مفرّقاهمش عنهم أبدًا، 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 والله العظيم ربنا الأعلم، يعني هم كُلّنا واحد الحمد لله، روحنا واحدة، بنحب بعض كتير، حتى لو في حد فينا جوّاه حاجة دي حاجة تخُصّه مش تخُصّنا فاهمين؟ المهم أنتِ بتعاملي يعني أنا هاقول لِك على حاجة، في أثناء بقى وأنا هنتكلّم شوية على السلايف. يعني هاقول لِك على حاجة يا حبيبة قلبي، بجد والله العظيم يا بنات نصيحة من إيمان ليكم، أنتِ ما تاخديش بالقلوب من جوّه، أنتِ القلوب دي يطّلع عليها ربنا، ما حدش عارف، يعني أنا دلوقتي باكلمكم أهوّة على الفيديو ما حدش مُطّلع على اللي في قلبي أو أنا باقول إيه والّا باعمل إيه أو في قلبي ليكم إيه، غير ربنا سبحانه وتعالى، فأنا ليّا الظاهر بتاعي، يعني ليّا الظاهر أنتِ محترمة معايا، بتتمنّي لي الخير حتى لو أنتِ من جواكِ حاجة وحشة. آآ ما شُفتش منّك حاجة وِحشة، يبقى أنتِ كده كويسة عندي فاهمة، إنّما بقى في ضميرِك من جوّه إذا كنت حقودة، إذا كنت حسودة، إذا كنتِ ما بتحبّيش الخير، إذا كنتِ مثلًا بتتكلّمي من ورايا، إذا كنتِ أي حاجة وِحشة لا قدّر الله، لا قدّر الله، أنا مش هنحاسبِك على كده ده اللي هيحاسبِك فوق هو ربنا، أنا بناخُد بالظاهر، أنا بناخُد باللي في قلبي واللي في قلبِك ده يعلمه الله، بس أهَم حاجة حتى لو اللي قُدّامِك زي ما قُلت لِك مرّة و2 و3 و10 يا بنات، والله العظيم عن تجارب من إيمان أختكم. لو اللي قدامِك ده مش سالك لربنا أو مش سالك ليكِ، اتركوها على الله. أنا سمعت معلومة يا بنات أو قريت معلومة جميلة جدًا والله العظيم بسطتني جدًا، جدًا. لا إحنا هنعيش ونتعلموا حتى لغاية ما نموت وكده وإحنا لسه بنتعلموا حاجات في ديننا. ممكن أنتِ تعملي أي حاجة مع أي حد واللي قدامِك ده تقولي ده ما بتمُرش فيه أي حاجة. أنتِ عارفة ده إيه؟ يا ريت ما بتمُرش فيه أي حاجة، سمعتها من الشعراوي كده وأنا قاعدة بنذاكر للولاد. ده أنا بنعمل له أي حاجة أو بنعمل لها أي حاجة وما بتمُرش فيها، ده فلانة ما بتمُرش فيها مهما تعملي لها، أنتِ عارفة ده إيه؟ إن ربنا غيور عليكِ، غيور عليكِ إزاي؟ إن أنا يا ريت ما يتمُرش فيكِ حاجة، لإن أنتِ بتعملي الحاجة دي ابتغاء لوجه الله، هي يتمُر فيها ما يتمُرش فيها، أنتِ بتعمليها عشانها، أنتِ مش بتعمليها عشانها، أنتِ بتعمليها عشان خاطر تراضي ربنا، وبتعمليها عشان خاطر تكسبي حُب ربنا وتكسبي طاعته، فاهمين؟ ويا سلام لو ربنا حَبِّك بقى، فعشان خاطر كده ما تزعليش لو أنتِ عملتِ أي حاجة حلوة مع أي حد واللي قدّامِك ما بيتمُرش فيه أو تقولي الكلام ده، في ناس كتير بتبقى بالشكل ده مش هاقول لكم يعني إحنا كُلّنا بشر، فاهمين؟ وكُلّنا واحد، مش هاقول لكم بقى لأ، بس هي كل الحكاية اللي أنا مش عارفة أنا دخلت من موضوع لموضوع بس الكلام بيجيب بعضه، والله العظيم أنا انبسطت جدًا يا بنات، لإن أنا كإيمان في مواقف كتير بنعملها مع أي حد ونحس من جوّاه اللي هو بينكر الجميل أو ما تمرش فيه حاجة. بصراحة بنزعل كإيمان بنزعل لإن إحنا بشر، بس لمّا سمعت الشعراوي بيقول كده إن ربنا بيحبِّك وبيغير عليكِ وعايزِك تعملي الحاجة دي ابتغاء لوجهه مش تعمليها عشان خاطر مرضاة البشر أو عشان خاطر يقول عليكِ أنتِ عملتِ أو خلّيتِ أو يقولوا أنتِ كويسة أو مش كويسة، لإن مهما تعملي يا بنات هم البشر سبحان الله، بس الحب ده والمحبة دي شيء من عند ربنا، ربنا لمّا بيحب عبد بيجعل محبته في قلوب البشر، فاهمين؟ فاللهم لك الحمد والشكر على نعمة الحب ونعمة الإسلام وكفى بها نعمة، فعشان خاطر كده والله العظيم أنا اتكلمت معاكم الكلام ده. خلاصة الحوار أو خلاصة الكلام اللي أنا دخلت فيه دلوقتي، اللي أنتِ بتعملي حاجة ومش بتمُر في اللي قدّامِك،
اعملي الحاجة ابتغاء لوجه ربنا، عشان ربنا بيحبِّك وبيغير عليكِ وعايزِك تعملي الحاجة ديّة ابتغاء لوجهه مش ابتغاء لوجه حد تاني أو مرضاة حد تاني، فاهمين؟ الحمد لله يا بنات والله العظيم إحنا يعني كسلايف في بنات كتير كتبت لي في الكومنتات البُعد أحسن يا إيمان، نعيشه في حالنا أحسن يا إيمان، ماشي أنا معاكِ والله هو فعلًا البُعد أو الاجتناب فيه حاجات جميلة، بس أنا هاقول لكم على حاجة برضه يا بنات. يعني خير الأمة اللي بيصبروا على آذاء غيرهم، يعني أنا هاقول لكم أنتِ دلوقتي بتخالطي الناس وبتصبري على أذاهم أو بتصبري لأذيتهم، هُم بيأذوكِ وأنتِ صابرة، فطبعًا ليكِ الجزاء وليكِ الخير من عند ربنا، غير ما تبقي أنتِ محتكفة مع نفسِك فاهمة، ماشي أنتِ ممكن تكوني بتكسبي حاجات كتيرة، بتكسبي مثلًا إن أنتِ بتسمعيش، ما بتقوليش، ما بتغلطيش، الكلام ده كلنا بشر زي ما قُلت لكم، بس يعني هل اللي بيختلط مع الناس وبيصبر على أذاهم أو أذيتهم زي اللي بيبقى قاعد لوحده وما فيش أي حاجة؟ لأ طبعًا، اللي بيبقى يعني أنا خلطت مثلًا مع واحدة والست دي بتأذيني وأنا صابرة عليها، أنا ليّا الجزاء من عند ربنا غير ما نكون أنا قاعدة لوحدي وما فيش حد بييجي يمّي أو أنا بنيجي يمّة حد، وزي ما قُلت لِك يا حبيبة قلبي في الأول وفي الآخر عاملي ربنا مش تعاملي البشر، لإن إحنا كلنا يا بنات بشر، والله العظيم أنا هاقول لكم على حاجة يعني، بيقولوا لي إيمان لأ بيت العيلة الاعتكاف أحسن والكلام في ناس يعني بتبقى فوق الخيال، أي حد هيجيب لِك مشكلة، أي حد شايفاه هتطاول عليكِ، أي حد مثلًا هينكد عليكِ عيشتِك زي ما بيقولوا، أو كل شوية يجيب لِك هَم، كل شوية يجيب لِك كلام من حيث لا تحتسب زي ما بيقولوا، من غير أنتِ ما أصلًا ما تدري ولا تعرفي، الاجتناب أحسن، بس الاجتناب إزاي؟ بالمودة، يعني إيه بالمودة؟ ما تحطّيش الكره في قلبِك، ما تحطّيش الحقد في قلبِك، لو في خير من جواكِ وتقدري إن أنتِ تعمليه له، اعمليه له، بس ما تقرّبيش منّه، ما تقرّبيش منّه ليه؟ عشان تكسبي أذاه وتكسبي راحتِك النفسية مش أكتر من كده. الحمد لله يا بنات والله العظيم أنا هاقول لكم أنا كإيمان يا بنات في بدايتي خالص، يعني أنا اتربيت في بيت أهلي أو بيت أبويا بنت وحيدة، فاهمين؟ كنت دلّوعة أبويا بصراحة، ربنا يرحمه يا رب ويجعل مثواه الجنة إن شاء الله بإذن الله. ويجعل كل حاجة أعملها لينا في دنيتنا إن شاء الله بإذن الله، بإذن الله يجعلها كده قدّامه وتجعله في روضة من رياض الجنة إن شاء الله بإذن الله. إحنا وأمة محمد وموتانا كلّهم يا رب العالمين. كنت ما باختلطش بالناس كتير، ما كنتش باروح يمّة حد كتير، كنت طبعًا ما فيش بنت قدّامي، طبعًا لمّا يبقوا 2 بنات مع بعض هُم بيبقوا روح واحدة، بيبقوا حبايب، بس في نفس الوقت بيبقى في اختلاف، في خناقات على لبس، في خناقات فاهمة، كنت بنشوف عيال عمي لمّا يبقوا متخانقين على أي حاجة، أنا بنبقى زعلانة لإنني الوحيدة طبعًا، غير ما نبقى مش عارفة اتكلمت معاكم في كده ليه، شوية دردشة بقى يا بنات، غير ما تبقي مثلًا أنا دلوقتي كإيمان دلوقتي نِفسي ومنى عيني إن أنا نخلّي إيمان وسام بنتي يكون لها أخت. الأخت حلوة جدًا يا بنات، الأخت بتبقى غالية، بتبقى قلبها من جواها على أختها، قلبها من جواها على ولاد أختها زي ما يكونوا أخواتها، الأخت بُص بتبقى نعمة من عند ربنا والله العظيم، أول حاجة ربنا يخلّي لي أمي وما ننحرم منها أبدًا، أبدًا، هي معوّضاني بحاجات كتير، بس الأخت دي بتبقى سرِّك، بتبقى فرحتِك، حزنِك، أي حاجة بتشتكي لها فاهمين؟ فالحمد لله والله العظيم الحمد لله ربنا مرضيني بأمي، وربنا مرضيني بوسام بنتي هي أم وأخت وحبيبتي وكل حاجة ليّا في الدنيا، ادعوا لي يا بنات ربنا يبارك لي فيها ويطرح البركة فيها إن شاء الله بإذن الله، وربنا يخلّي لي جوزي ويخلّي لي ولادي وما ننحرم منهم أبدًا، أبدًا يا رب العالمين، ويخلّيكم أنتم ليّا، لإن أنتم كلّكم اخواتي، ربنا عوّضني بيكم، أنا لمّا فتحت القناة ديّة اتعرّفت على ناس جميلة جدًا، ناس محترمة جدًا، ناس بتخاف عليّا، ناس لو غِبت بتسأل عليّا، الكلام ده كلّته جميل جدًا يا بنات، حسّسني فعلًا، فعلًا يعني اللي أنا مش لوحدي. فاهمين؟ فالحمد لله والله أنا حبيت إني أتكلم معاكم، بس والله يا بنات أنا بنفتح الفيديو ما بنبقاش عارفة أساسًا أنا هنقول إيه، أنا سبحان الله الكلام بيبقى تلقائي كده بيطلع من قلبي، وبنحس براحة جميلة جدًا بعد ما نخلّص بقى الفيديو بتاعي، ربنا يخليكم ليّا، بالله عليكم يا بنات بالله عليكم دعوة كده حتى لو أنتِ ما كتبتيهاش أختكم يارا إن كنتم أنتم فاكرين أنا قُلت لكم في فيديو اللي هي هتعمل حقن مجهري، عملت فعلًا بالفعل وكتبت لي امبارح في الcomment اللي هي عملت، وطالبة منكم في الأيام المفترجة دي تدعوا لها إن الحمل يثبت، لإن هي عملت أكتر من مرّة، بالله عليكم يا بنات بالله عليكم تدعوا لها، وحتى لو أنتم ما دعيتولهاش دلوقتي ادعوا لها برضه دلوقتي وأنتم بتصلّوا افتكروها، افتكروها إن ربنا يكرمها ويعطيها ويراضيها وما يضيّعش تعبها أبدًا يا رب، ويعطي كل محروم، ويعطي كل مشتاق بما يشتاق رب الكريم، عشان رب الكريم إحنا يعني إيه، بكرمه هيجبر خواطرنا، إحنا مش طمعانين غير في كرمه هو، الكرم اللي عنده إن شاء الله بإذن الله، بإذن الله عمره ما هيكسرنا طالما أنتِ بتلجئي لرب كريم،
جبار، بيجبر الخاطر. عشان كده والله العظيم لمّا كتبت لي أنا فرحت لها جدًا، جدًا، وفي نفس الوقت قالت لي: "ادعوا لي يا إيمان إن ربنا يكرمني، أنا محتاجة دعاءكم." الكلمة دي تكفي، أنا مش بننساها خالص، عشان كده مش عايزاكم أنتم كمان تنسوها يا بنات بالله عليكم، بالله عليكم. إحنا كلنا يا بنات هنا والله العظيم روح واحدة، فاهمين؟ أي واحدة برضه هنا أنا بنخاف عليكم جدًا والله وربنا الأعلم، وأنا عارفة إن أنتم بتخافوا على بعض. أنا لو نطول إن أنا نجمّعكم كلكم كده في حاجة واحدة وكلنا نتكلموا مع بعض هنعمل، بس مش عارفة نعمل إزاي الحتّة ديّة. نكونوا مع بعض كده في جروب، أي حاجة، نتواصلوا مع بعض في أي حاجة، فإن شاء الله بإذن الله. بس هو الوقت بس، أنا ما عنديش وقت خالص، فالحمد لله، الحمد لله. خلّصت كده بقى المواعين بتاعتي يا بنات وفضّيت الحوض وفضّيت بقى الأكل اللي كان متبقي معايا، مش هاقول لكم بقى اللي أنا حطيته في علب بلاستيك ودخّلته في تلاجات والكلام ده خالص أبدًا، هو الكميات اللي كانت متبقية بقى حطيتها في حلل تكون صغيرة، بحيث برضه اللي أنا عايزة نسخّن للولاد نسخّن، والsticker بقى بتاعي ده يا بنات عاوز ينشال خالص، فمستنية لمّا جوزي يبقى معايا بقى عشان خاطر ما يغلّبنيش في لوحدي، عايزة نشيله بقى لا غيّرته يا إمّا سِبت بقى الرخامة على بعضها أو كالعادة بتاعتها في الأول يعني، قولوا لي برضه في الكومنتات نجيب sticker والّا نخلّيها مع بعضها، بس بصراحة هو ما لهوش عُمر لو قطّعت عليه حاجة بتاع الكلام ده كلّه. فالحمد لله يا رب. طبعًا البوتاجاز بتاعي كان مغسول من بالليل، فأنا عشان كده أنا ما غسلتوش معاكم النهارده، هو كل الحكاية بس الحلل بقى والحاجات اللي كانت متبقية والكلام ده كله ونضّفت المطبخ برضه كان مكركب إلى حدٍ ما، كان في مَيّة كتير برضه في الأرضية والسجادة بحالها مَيّة، فهنطلّعها برضه برّه كده في الشمس تنشف معايا، وهي نضيفة مش هتحتاج اللي هي غسيل ولا أي حاجة إن شاء الله بإذن الله، لسه غاسلاها قريب ما كمّلش يعني شهر تقريبًا أو أقل والله مش أكتر، فمش هتحتاج بقى اللي هي غسيل. وزي ما قُلت لِك عندِك حاجة زي ديّة وزّعيها على كل يوم، الحاجة اللي هي اللي أنتِ شايفاها مكركبة جدًا، زي المطبخ مثلًا أنتِ كل شوية هتخشي فيه وعايزة تقضي حالِك فيه، فعشان كده أنا بدأت تنضيفات بالمطبخ يا بنات، باقي الشقة كده لمّيت بقى مكان الورق بأي حاجة مكان الولاد ما كانوا لاعبين الكلام ده، رتّبت الأمور، وبرضه شفّطت بالمكنسة، إنما هنشيلها إن شاء الله بإذن الله في الروتين التاني استنوني بإذن الله في الفيديو الجاي، هنشيل بقى لا إما بس أكيد يعني الصالة أكيد الصالة، يعني هنشيل الصالة بالأنتريه ننضّفه وكده، أمّا باقي الأوضة والأوض بقى ننضّفها ونروّقها نشفّطها برضه بالمكنسة، عشان خاطر ما نرهقش نَفْسه، عشان خاطر برضه أنتِ بتبقى وراكِ ولاد ووراكِ أكل وأنتِ مثلًا عندِك أكل، بس الحمد لله أنا عندي أكل يعني جاهز، فأنا مش هنعمل أكل، هو كل الحكاية بس برضه مكان بصمات التلاجة الكلام ده كُلّته، مسحت برضه التربو، مسحت برضه هو اسمه إيه، المطبخ. المهم يا بنات خلّصت الفيديو معاكم، يعني أنا بدأت خدت ساعتين يعتبر في المطبخ يا بنات، في حاجات كتير طبعًا من ورا الكاميرا، شايفين التوكة بتاعة وسام لابساها مش عارفة أنا لقيتها في المطبخ فحطيتها على دماغي ما شُفتهاش دلوقتي غير وأنا بامنتج الفيديو، فالحمد لله اللهم لك الحمد والشكر كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، أمرايا وصلت لحد هنا، اوعي تكوني نسيتِ تحطي اللايك بتاعي. جِبت بقى الشرشوبة كده يا بنات وعصرتها وحطيت عليها شوية كلور كده ألوان، وبعد كده جِبت بقى شوية ديتول برضه حطيتهم عليها، وهنمسح بقى معاكم المطبخ. هو المطبخ كان الحمد لله يعني كنت منضفاه برضه قبليها، طول ما إيدِك في الحاجة صدقيني، صدقيني شوفي كنتِ بتطبخي وكنت عندِك عزومة وناس برضه في المطبخ وطالعة وداخلة، بس في نفس الوقت الحمد لله، الحمد لله عشان إيدِك فيه دايمًا ما فيهوش أي حاجة يعني أعاقتني أو تعبتني، هي كل الحكاية بس التعب بتاعي من الوقفة في المطبخ لامبارح على البوتاجاز، يعني أنا شغالة من الساعة 09:00 والله يا بنات للساعة 23:00 وأنا واقفة على رجليّا، فالحمد لله ربنا يجعله في ميزان حسناتي، وأهم حاجة فرحتي وفرحة كل اللي جنبي، كل ده يهون، كل ده يهون، نتمنى إن شاء الله بإذن الله والله العظيم لو تسألوني عن ضميري من جوّه، لو نتمنى إن أنا نعمل العزومة ديّة أو اللمة ديّة، هي اسمها لمة أو لمة الأحبة ديّة يا بنات في الخير، في الشهر حتى على الأقل مرّة لنعملها، ربنا يقدّرني إن شاء الله بإذن الله إن أنا نعملها، ادعوا لي ربنا يوسّع عليَّ ويوسّع عليكم. وربنا يقدّرنا دايمًا، دايمًا طول ما نيّتِك خير إن شاء الله بإذن الله ربنا هيدّيكِ الخير، طبعًا أنا باقول لكم دلوقتي أنا بطلت، خلاص خلّصت الحمد لله، وطلّعت السجادة زي ما قُلت لكم بقى في الشمس، وولّعت بقى البوتاجاز بتاعي عشان أسخّن الأكل على الولاد أمّا ييجوا من الحضانة، والسلام عليكم ورحمة الله